الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته، واعلموا أن الحمد لله ليس مجرد كلمات تقال، بل هو شعور يسكن القلب، وإيمان يملأ النفس، واعتراف بفضل الله في كل حال. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي خلقنا من عدم، ورزقنا من غير حول منا ولا قوة، وسترنا فوق الأرض، ويغفر لنا تحت الأرض، ويجمعنا يوم القيامة إن شاء في ظل رحمته. الحمد لله الذي إذا دعوناه أجاب، وإذا سألناه أعطى، وإذا استغفرناه غفر، وإذا توكلنا عليه كفانا. الحمد لله في السراء والضراء، في الشدة والرخاء، في الصحة والمرض، في كل وقت وحين. يا رب، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد على ما أعطيت، ولك الحمد على ما منعت، ولك الحمد على ما قضيت، فكل أمرك خير. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والذي جعل لنا الليل لباسا والنهار معاشا، وجعل لنا السمع والأبصار والأفئدة لعلنا نشكر. الحمد لله الذي أكرمنا بالعقل، وزيننا بالإيمان، وفتح لنا أبواب التوبة والرحمة. يا عباد الله، إن من أعظم العبادات ذكر الله، ومن أعظم الذكر الحمد لله، فهي كلمة يحبها الله، وترفع الدرجات، وتكفر السيئات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. فأكثروا من الحمد في بيوتكم، في طرقاتكم، في سركم وعلانيتكم، فإن الله يحب الحامدين، ويجزيهم بغير حساب. وإذا رأيت نعمة فقل الحمد لله، وإذا أصابك بلاء فقل الحمد لله، فإن الحمد في كل حال هو طريق النجاة. اللهم اجعلنا من الحامدين الشاكرين الذاكرين الصابرين. اللهم ارزقنا قلوبا خاشعة، وألسنة ذاكرة، ونفوسا مطمئنة. اللهم لا تجعلنا من الغافلين، واجعل الحمد رفيق ألسنتنا، ونورا في قلوبنا، وسببا لدخولنا جناتك. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض، وملء ما بينهما، وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.